وكان ثاني واحد الضريبة صغيرة اللي ندفعوها، اللي هي تكون l'anonymat، تخرج بزاف. اللي هي؟ يعني اللي هي كي تخرج تكون بزاف معروف، ثاني عنده شويه. ماكشي كيما تكون انسان عادي وبسيط. انا نحب بزاف البساطه وشوية الفن خلاني نعيش، ماشي انا حياتي ما تبدلتش، لكن يبقى انه الناس دائما يستناو منك حاجات، يشوفوك بالك انسان غير عادي، وحنا وناس عاديين ونديروا كلش يعني بطريقة عاديه، ولو فات انه تكون معروف partout ما تعيش حياتك كيما انت حابها، فهمت؟ ناديه، بعد اكثر من 20 سنة تاع مسيره فنيه، راكي راضية على la carrière تاعك؟ كيفاش؟ راكي راضية على la carrière تاعك بعد اكثر من 20 سنة تاع مسيره فنيه؟ والله ولا مازال كاين حوايج بزاف؟ مازال دائما نقولوا حنا نتعلموا، يعني مازلنا نزيد ونتعلموا، حتى راك كيما تقول انت اكثر من 20 سنه، لكن ممكن يعني ماشي توا ما نقولهاش، يعني نقولها يعني حقيقة انه كل اللي مازال ما بديتش، لانه كاين اهداف ربما مازال ما حققتيهمش بينك وبين نفسك. هذه هي، surtout انه مازال ما وصلت بالك الحاجات، وصلنا كما تقول محبة الناس، وصلنا عملنا بصمة مثلا في الأغنية، قدمنا مثلا أغاني نحبوها، تلاقينا بجمهور، وصلنا المنصة. أنا الحمد لله قدمت بزاف حاجات اللي كنت نحبهم، يعني كنت نعشق ما وراء الكاميرا والأضواء هذه لا تشوفها، وقدمت بزاف حاجات حبيتها، لكن يبقى انه مازال عندي طموح، بالرغم انه voilà وبالك على باليش ظروف المرأة والرجل ثاني تختلف، لأنه يجي واحد المحطة هكذا تاع المرأة اللي لازم تتزوج وتكون عندها عائلة حياتها وكامل، فيكون شوية petit كيفاش نقولوا كبح لهذا. تولي شوية en arrière. voilà. نادية، الحمد لله الحمد لله، قرعشت عليك مليح، درستي أدب عربي. اي صح. كاينة منها، وكنتي تمثلي وكنتي تنشطي قبل ما تروحي الموسيقى، ودوك شفناك قعدتي في la musique comme chanteuse، نجمو نقولوا سبتي روحك في هذا الشيء. بصح ما يخفاش باللي dernièrement انا واحد من الناس، انت في les coulisses كي شتيني قلتي انت comédien شاك دير animer، دوك شو رانا نشوفوا بزاف، انا واحد من الناس اللي راني ندير التمثيل والتنشيط، وكاين même des autres artistes اللي راهم يمثلوا وينشطوا ويغنوا كذلك. علاش ربما ما شفناش ناديه، فنانة ناديه، تكمل ربما في التمثيل ولا في التنشيط؟ والله مش تقصير مني، باش نقول لك انا دائما يعني عبر هكذا الجلسات مع المنشطين نقول دائما الفنان ماشي هو اللي يعرض روحه، يعني نبقى انا دائما ندائي نقول كي يكون يشوفوا بالك انا التمثيل ما حبستش، يعني ما الدليل انه في 2010 خرج لي فيلم تحصل على السعفه الذهبية مع يزيد اسماعيل، يعني في فيلم امازيغي بالك، فكنت شارك يعني اخر مشاركة لي في فيلم يعني سينمائي. صح، قلت شوية لانه نروح ونجي مانيش متواجدة يعني اكيد متواجدة بين اسبانيا والجزائر، نذكروا المشاهدين. يعني مش بعيد، يعني دوك المسافات، شفت العالم، العالم راهو كيفاش نقولوا قرية صغيرة سواء بالطيارة ولا بالتكنولوجيا الجديدة هذه. فاما تنشيط، حتى تنشيط كان غدوه ان شاء الله تجي فرصة ربما ان شاء الله. تسمى مشكلة تاع فرصة برك، ولا ربما اتصال ما جاش مناسب. اتصالات، وممكن دوك ثاني كاين الله يبارك la relève راهي كاين، ماشي كيما حنا في وقتنا كنا نعدوا على الاصابع سواء منشطين ولا ممثلين ولا مغنيين، لانه حنا خرجنا كنت تعرف في فترة شوية صعيبه، كانت الجزائر فيها تمر بمرحلة صعيبة شويه، لكن يبقى الان نقول انا مانيش ضد، وما انا ما حبستش. donc هادو les réalisateurs اللي راهم يتفرجوا فينا ولا les producteurs، هذه راهي واجدة تبغى تعيط ولا تمثل ولا تنشط. طبعا كي نشوف حاجة اللي توالمني، نولي مش ماشي باش نتراجع ولكن باش j'avance. نادية، اليوم رانا في الكازيف، l'événement تاع اليوم هو الكازيف، وفي الكازيف، l'événement تاع الكازيف، راكي مع فنانين جزائريين وعربيين وحتى من نخبة من الفنانين العالميين. ونشوفوا الفنان الجزائري كما نقولوا الطالب ناقص عليه في المحافل الدوليه، ما يعيطولهاش بزاف عربيا ولا عالميا. est-ce que تشوفي انت هذه ربما كاين غياب ثقافة ال manager، اللي ما عندناش ما des managers اللي هما اللي يجيبوا les contacts، ولا كاين اسباب اخرى؟ ماذا بيا على هذه النقطة بدات تحكي لنا شويه. لانه في الجزائر كما قلت لك دوك من قبل طموحنا اكبر، لانه الفنان الجزائري دائما عنده طموح كبير. علاش؟ لانه صناعة النجوم يعني للاسف للاسف، بالرغم انه عندنا نجوم وصلوا للعالمية من هنا ما وصلوش منا، ما وصلوش منا، يعني باش نتفاهموا، لانه كان لازم يتنقلوا اماكن اخرى ودول اخرى باش يعني. est-ce que هذا من الاسباب اللي خلاتك تروحي الان تعيشي في اسبانيا؟ لا لا، انا اسبابي يعني عائليه. اسباب عائلية ماشي فنيه. اسباب عائليه، لكن هذا ما منعنيش باش يعني je perce ونخدم ونروح يعني نتعلم مثلا جديد وموسيقى ونحتك بثقافات اخرى، هذا شيء مليح. لكن يبقى انه احنا دائما نحنوا الجمهور تاعنا هنا، ونحنوا انه تكون اكثر انه تخدم هنا في بلادك، لكن يبقى كما تقول ثقافة ال manager. وزيد انه حنا الثقافة الجزائرية ان شاء الله راح يكون ان شاء الله يحين الاوان باش نوصلوا بها، نخرجوا بلغتنا وبثقافتنا اللي هي ثرية. يعني انه الجزائر عندنا حبينا ولا كرهنا، la preuve قلت لك وصلنا للعالمية، سواء باغنية الوهرانيه والاغنية القبائليه السندولي اللي راحت ولا يا الرايح ولا الحمد لله. لكن يبقى مشكل ال manager اللي ربما أيوة هو يسوق الفنان الجزائري، هذا النجم اللي توصلوا، لانه الفنان راهو يخدم وحده صح. هذه يعني واحد من الاسباب. اتفق مع هذه النقطة. راني وجد لك اليوم spécialement chronique spécialement ليك في الحوار تاع اليوم. انا نقول لك كلمة وانت تجاوبي بكلمه واحدة فقط، واحدة لا غير، لا غير. d'accord. كون نقول لك اسبانيا، نقول لك كلمة واحدة، كلمة واحدة، اختصريها في كلمة واحدة. غربه. الغربة. لو كان نقول لك الموسيقى، خمي مليح، اختصريها في كلمة واحدة. باش راني نقول بين زوج كلمات هكذا. شوفي الكلمة اللي قريبه لك في قلبك. موسيقى. موسيقى. موسيقى ولا الفن يعني؟ موسيقى ولا الفن بصفة، parce que هذا هو المجال ربما اللي لا لا حبي، يعني حبي من وانا صغيرة، يعني باش حبك الأول، حب الأول والأخير يعني، والأخير. الأدب العربي. ذكريات. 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 نقول لك الإعلام. الإعلام كيفاش نقولها؟ إعلام يعني حلم، كان حلم في هذاك الوقت وحتى مازال يعني. وعلاقتك مع الإعلام؟ رائعة رائعة رائعة. الأغنية القبائلية؟ فخر، فخر الانتساب، فخر. ختموها بكلمة ربما هي الصح، الجزائر. أمي. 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 وتحية الجزائر طبعا. 1 2 3 viva l'Algérie. viva l'Algérie وين نروح. نشكرك بزاف نادية بارود، شرفتينا اليوم والحوار كان شيق بزاف، ما حسيناش كاع ما حسيناش الوقت. لا j'espère عجبك الحوار. طبعا طبعا، يعطيك الصحة. الحمد لله يا ربي. راك ان شاء الله تروح بعيد بعيد ان شاء الله يا ربي، تنشيط، ونتمنى لك التوفيق ان شاء الله. merci beaucoup قناة الشروق، ونشكر طبعا الديوان الوطني للثقافة والإعلام على هذه الاستضافة اللي في كل مرة يعني يقربنا احنا من الجمهور تاعنا. الجمهور باش نزيدو نقربوا اكثر. voilà نجمي تحكي معاه بالكاميرا. voilà نقول لهم للجمهور انتظرونا اليوم ان شاء الله، راح نقدموا في الكازيف الاغاني يعني اللي ان شاء الله تكونوا تبعتونا، وان شاء الله كاين جديد. الاغنية الاولى اللي بغيت تدخلي بها، هيا شوقيهم شوية، اعطينا حاجة a cappella. انا دائما ندير تكريمات، ندير لانه سبقونا وهما اللي ندير تكريمات هكا المطربين يعني عزاز على قلبي، ندير راح نبدا بتكريم سوا اليوم. نشوقوهم ناديه باش ما يزابوش شروق، اعطينا حاجة a cappella. a cappella. a cappella. صح الفن فهلاك ضيق وكل غاك ربي في العكا ايسر غضان. نخلي لهم الباقي من بعد باش خليهم الباقي. عطيناكم échantillon صغير donc ما كانش قال لك ختامها مسك مع la voix الشابة بزاف تاع الفنانتنا ناديه بارود. كما كنتوا تشوفوا معنا قبل ما نخليك تروحي عند جمهورك نقول لهم ما تزابوش وديروا شروق TV باش تشوفوا la soirée تاع ناديه بارود. انا عايش من الخارج، جاي ال vacances، ça fait plaisir في بلادي نشوف l'ambiance comme ça avec ولاد بلادي، ça fait plaisir، وان شاء الله بلادنا تطول ان شاء الله. و j'invite الناس كامل، toutes les familles، je donne la garantie يعني انا هنا الحمد لله c'est sécurisé، c'est y a des gens respectables. un grand merci للدرك الوطني، الشرطة aussi، parce que حسينا ب les efforts اللي يديروا فيهم اليوم. ان شاء الله الله يرضى عليك يعيشك. لا لا c'est très très familial الحمد لله. لا لا حق تاع ربي c'est très bien familial، عجبتني الحالة bien كاع والله. نقول مرحبا بكم في صيف 2016 في الكاتيف. Extraordinaire extraordinaire، malgré tout العام نجي في l'Algérie c'est changement، هذا العام راهي الله يبارك الله يبارك ما شاء الله. مرحبا بكم، تفضلوا اروحوا. C'est super, c'est magnifique ici, c'est très joli. مساء الخير عليكم. مرحبا يسون حدو حنو في الاول. مرحبا يسون. ثمرت نتايا في الهوى تسعى البركة مزي مقر يطفى الدنيا يا الرويس الكرامة يكني في الهبة مضي مقر يطفى الدنيا آي ذورا آي ذورا تغني غفلاوي فلاون مازال ثمرتي ثمرتي ذوران يصبحاتي ذفلاوان في غدا الجزن الحرام اغني ثنين جميع ثمرتي ثمرتي ذورا يصبحاتي ذفلاوان في غدا الجزن الحرام اغني ثنين جميع الثاني متسر الله الهبة لا تقدم ورسوكات متسر الله الهبة لا تقدم ورسوكات. حق الغنوت زادك منظور عاد الفقر وذي يموت يضحك وين يموت المحرور الله يرحم كل مات يرحم سنة بن جدور أما السماء نغرفان يرحم سنة بن جدور أما السماء نغرفان سكنا بني الله ذي بيننا بالله أتحرب سكنا بني الله ذي بيننا بالله أتحرب يا ثمرتي ثمرتي ذورا يتشبحاتي تبلاوة في ضدا قزن الحرام ابني ثنيغ جميع أي مدة الله الهبة لا افوس. يعطيكم الصحة، شكرا. هذا هو un petit hommage comme je fais، يعني دائما دائما نقدم تكريم لهكذا الفنانين اللي سبقونا، هذه في خاطر كامل العائلات ولا la jeunesse الشبيبة اللي حاضرة معنا اليوم. نقولوا حاجة للشريفة في خاطر طبعا نترحموا على هذه المطربة الكبيرة، ويعطيكم الصحة كي جيتونا اليوم. شكرا شكرا، الله يخليكم، شكرا، الله يخليكم، شكرا. نمير يعطيك الصحة، نمير تيم، الله الله اليمين. يبقى على قيمة يقبو دون ذين فوق زور والسبحان يطفي ميسان. الله اكفى الأحباب وين تدور الجناغ الجناغ نتروح كل ويلها يلها اليمني أغربي غدا نشكو عيولي وتروح كل وفي الياس وسيسا. تنمر خاطركم، خاصة النساء اللي راهم هنا معنا، بالي يحبوا خالتي شريفة الله يرحمها. شكرا، يعطيكم الصحة. يلا pousse، allez l'ambiance، allez allez. Allez la jeunesse, allez. زيد زيد، عاود عاود، هي معنا. لا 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 لا. كاميليا كاميليا أوه، كاميليا كاميليا أوه، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعز السبولي، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعز السبولي. أفوز. انت ثقيل، انت ثقيل، انت ثقيل كاميليا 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 أوه، كاميليا كاميليا. بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي. كثورة النوبة أتقبل التسويع قليل سيدي سيد، أتقضي لاصوت العويد نتشدي حضرت نم العمري. كثورة النوبة أتقبل التسويع قليل سيدي سيد، أتقضي لاصوت العويد نتشدي حضرت نم العمري. أنت ثقيل، أنت ثقيل، انت ثقيل كاميليا. كاميليا كاميليا أوه، كاميليا كاميليا. تضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي، تضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي. سمح بي لحقي تقبيلي تنتودري مشهور في الزين دوني فكري فسلي، أمكننا مثلاوين عطاتي قعدة وسمح بي لحقي تقبيلي تنتودري مشهور في الزين دوني فكري فسلي. أنت ثقيل، أنت ثقيل، أنت ثقيل كاميليا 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 أوه، كاميليا كاميليا أوه، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي، بضرب الدنيتي وسك سميد وصير تعزي السبولي. chanson que j'ai chantée pour ma fille Camélia, mais je la dédie bien sûr à toutes les Camélias qui sont présentes ici, ou bien les راهم يشوفونا عبر الشاشة. Voilà. Merci. يلا اتشنو ميدي. Allez. إلا ربي دير خاطر نوال. لا لا لا. أفوز. لا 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 لا. أيوة. لا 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 لا. أيوة. إلا ربي إلا ربي بوسن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. إلا ربي إلا ربي بوسن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. أبوس. السادات الولية وإذا يفهم الأمور الغنوص الدنيا نزور الولي بشهور. السادات الولية وإذا يفهم الأمور الغنوص الدنيا نزور الولي بشهور. يا لا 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 سيادي مولاي سمو الكبير نور اللي لا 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 سيادي مولاي سمو الكبير نور اللي. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. علي معنا. يلي ربي يدوان سكن ابوي عشرة الحيط براسي مطاول. سكنات يا الحيط ديالي ربي يدوان سكن ابوي عشرة الحيط براسي مطاول. لا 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 سيادي مولاي سمو الكبير نوري اللي لا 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 سيادي مولاي سمو الكبير يلي. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا وخدم الكرادي خلاص. Allez l'ambiance, allez. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلاص. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلص. إلا ربي إلا ربي وزن وغلوراس. إلا ربي إلا ربي وخدم الكرادي خلص. المال ميرسي كل صحة. زوروا شوية الشاوية ونرجعوا للقبائل. يلا خاطركم. ايوه الله عليك. الروح الروح أدنو غلا يا يا ما يبغى ربي ربي يا عزيزنا يا المير يا نروح نروح أدنو غلاي أدنوي يسلي الحني يا نروح نروح أدنو غلاي تسلي طروبيتي هني نروح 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 أدنوها نروح نروح أدناوي سليل حني نروح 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 أدنوها نروح نروح تسلي تربتي هني فوز سالي لومبيونس اروي الكرام روح إلا لا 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 إلا لا لا يا تقسيم الخير إلا لا لا إلا لا لا إلا لا لا بقصي والضخبير يا نروح نروح يا نروح دنوغان نروح نروح ما يبغى ربي حنيني يا نروح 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 دنوغان نروح نروح أدناوي يسري الحنين ارويتا عليه زيني فازن حمد الحوق روين عزيزنا نفرح النزوق يزيني فازن حمد الحوق روين عزيزنا نفرح النزوق إلا لا لا إلا لا لا إلا لا لا غير تقسيم الخير إلا لا لا إلا لا لا إلا لا لا بقصي والتخبير نروح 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 دنوغان نروح نروح ما يبغى ربي حنيني نروح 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 دنوغان نروح نروح دناوي سلي الحني. Allez danser. الله allez. Pause. Allez, tout le monde. أيوة. هاكل هاكل l'ambiance. Allez. نروح يا نروح نروح ما يبغى بوس يا نروح نروح يا نروح دنوخال نروح نروح بيبغى ربي حنيني يا نروح نروح يا نروح دنوخال نروح نروح أدناوي سليل حني يا نروح نروح يا نروح دنوخال نروح نروح ما يبغى ربي حنيني يا نروح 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 دنوخال نروح نروح أدناوي سليل حني. ميرسي، يعطيكم الصحة، يعطيكم الصحة تنمر نون، يعطيكم الصحة ليكم والأوركسترا تونا الويل عليهم، يعطيكم الصحة. merci، à la prochaine إن شاء الله. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم من جديد.